سولت هاد الكون، طلبت منه غير علامة، شي معنى لهاد الروينة، شي خريطة لهاد الطريق اللي غادي فيها وعينيا مغمضين. جاوبني بالصمت، الصمت كيصفر بحال شي ضحكة باردة ما كتسمعهاش، غير كتحس بها كتجمد الدم في عروقك. ديك الساعة فهمت باللي أنا غير شي غريب في هاد المسرحية، شي واحد عطاوه دور بلاص دور وقالوا ليه لعب. كتسول شنو هو الدور ديالي، كيجاوبك الصدى ديال صوتك، انت هو السؤال وانت هو الجواب اللي ما كاينش. بنادم عايش بحال شي واحد كيبني قصر ديال الرملة حدا البحر، كيبني ويزوق ويتقن، وهو عارف باللي الموجة الجاية غتمسح كل شيء، غترجع كل شيء كما كان، مجرد رملة. واش هاد السيد حمق؟ لا، حيت في ديك اللحظة اللي كيبني فيها تما فين كاينة الحياة، ماشي في القصر ولكن في الصبعان اللي كيقادوا الرملة. التمرد الحقيقي ماشي هو تيري في السما، التمرد هو تشوف في ديك السما الخاوية وتضحك، تضحك حيت عارفها خاوية، ومع ذلك قررتي تنوض الصباح وتشرب قهوتك وتخرج تعيش النهار ديالك. هاد الضحكة هي اللي كتخلع الكون. كيقولوا لي راك كتضيع وقتك في معركة خاسة، وانا كنقول لهم شكون قال لكم انا كنقلب نربح؟ انا كنقلب نعيش المعركة، نعيشها بتفاصيلها، بالغبرة ديالتها، بالدم اللي غيسيل منها. الربح والخسارة كلمات صوبهم بنادم باش يهرب من الحقيقة، والحقيقة هي كاينة غير الصخرة والجبل وانت كتدفع. العدمية ماشي هي تستسلم للخوة، العدمية ديال بصح هي تعمر داك الخوة بالضحكة ديالك وبالتمرد ديالك، هي ترسم في داك الحيط الكحل بالشمعة اللي في يديك وانت عارف بلي غطفى، ولكن ما حدها شاعلة، داك الحيط راه ديالك.